أستاذكم اليوم الجديد مال الرياضيات. اليوم راح أعلمكم شلون تكتبون وتقرون. 1 + 1 يساوي. انت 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 انت، يلا صرت. اكشن. استاذ، والله ما سويت شيء، والله ما سويت شيء، قلت لك ما سويت شيء، بس قلت انت ليش ضحكت؟ قل لي ليش ضحكت، بس قل لي. اكشن. استاذ، والله ذاك صاحبي قال لي اسمع، سمعني نكتة. سمعك اياها؟ يلا خليني اسمعك اياها. يقولون واحد راح، كل ما اخذ نتيجة طلع الصفر، كل ما اخذ نتيجة طلع الصفر. اخر السنة اخذ صفر، زورها، حطها، حط 10، يعني حط واحد هناك. وداها لابوه، ابوه ضربه. قال له: ليش بابا؟ قال له: ما تعلمت عليك. يلا عيد. قلت هسه 1 + 1 = 2. 3 + 3 كنت تساوي؟ زائد 3 يساوي 70. زين، قلت لك ماكو نفسها. اكشن. استاذ، ترى مو احتياط، قلت لك 70 وما تقريني، مو تقول ما قريتي. امي كلش ذكية. انا على امي معلومه، انا الكف تهدومه. لك 70. اي حظك. من الدين. امك هاي صدق يمكن حولي. روح بخيط. امك حولي هيك عيون. ناس الراحه والنوم. يلا، ما تطبعك صفي الا تجيب امك. حصل من بطن حيه. يما يما يما، يما لك، يما ايش بيك؟ ايش بيك بعد حبيبي؟ انت ايش بيك حبيبي؟ اكشن. يما، الاستاذ طردني من الصف، يقول امك حولي. لا يعطي جواب، يقول لي حولي. كل يوم بعده اروح اموت امه امه. يلا حبيبي، امشي للصف. اكشن. شنو تقول علي حالي؟ لك اني اصلا ماخذه ماجستير، ماجستير. لك انت ما تقدر اصلا تحكي علي، فهمت ولا لا؟ اكشن. حولي. استاذ، مثل ما قلت لي اجيب امي اجيبها. قلت لك اليوم انا اذكى منك، يعني اذكى منك. يعني ثلاث حجين هاي قبالك. 6 - 7 ايش قد تساوي؟ اكشن. استاذ، لك سهلة كلش هاي. 7 نقصدها 6 تساوي 25. احنا منها ماكو استاذ. ها حجية، شوفت عينك، هاي قبالك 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 يا حجية، قبالك. اكشن. قبلي 6 - 7. هيا سهلة، ماكو اسهل منك. لك انت يعني هيك ربعتك، عندك 2 هيجي، ال4 هيجي، ال6.